الخسائر تاعكم هنا؟ كما هي كارثة، كارثة بأتم معنى الكلمة. الصورة هايدا، الصورة خير دليل. ممكن الصورة بألف معنى. ممكن تحكي لنا واش قاعدين ديروا درك الان؟ باش الانسان يحاول برك هكا باش ما يقعدش كما قالوا برك داير يده، على الاقل انا خدمت، على الاقل انا بديت نجي حاول. ما هو الصالح راك تشوف كيما هذا الغرقه كامل فوقها هكذا presque 4 سنتيمتر فوقها، presque هايدو presque 4 سنتيمتر فوقها هكذا، فوقها هذه ها هكا كي تشوف فيها هكذايا، ها شوف ال profondeur، ال profondeur تاع هذا الطين هذا، ها العمق تاع الطين، ها ها مستحيل، معاشر المستحيل récupérer هذه هذه خلاص صايب صايب ها لا غبر هذا الوحل خلاص صايب. واش تقول لي السلطات المالية؟ احنا نطلبوا هذه على حسبنا ما كاينش فيها، هي كارثة، وهذه لازم السلطات العليا، هذه مديرية الفلاحة ما عندها واش رايحة دير، وما عندها واش رايحة دير هذه، احنا نطلبوا من السلطات العليا. هكذا.